السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم أصدقائي في كل مكان. هنتابع واحد من أسرع وأفضل الملاعب الفيتنامية الجديدة، ملعب بي في اف. أسرع ملعب بيتم إنشاؤه حديثا في قارة آسيا، وعلشان ما يكونش فيه اختلاط بالأمر، ملعبنا النهاردة هو الملعب اللي بيتسع ل60 ألف متفرج، بخلاف طبعا الشقيق الأكبر، الملعب اللي بيتسع ل135 ألف متفرج، أكبر ملعب في العالم مخصص لكرة القدم فقط. وهنشوف كمان الملعب المجاور للملعب الرئيسي، واللي هي قاعة مغطاة بتتسع ل20 ألف متفرج. تفاصيلنا النهاردة مميزة جدا مع ملعب فيتنام الجديد، وكالعادة هسيب لكم مصادر الفيديو في صندوق الوصف. وما تنساش لو بيعجبك محتوانا دعمك وتشجيعك لينا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. تابعونا. اهلا بيكم اصدقائي مرة تانية. نبتدي الاول بنقطة التصميم، وشفنا في ملعب فيتنام الجديد اللي بيتسع ل 135 الف متفرج، واللي كان مستوحى من طائر اللاك، اللي طبعا طائر اسطوري في الثقافة الفيتنامية. ولكن ملعب بي في اف هنا مش مستوحى من اي شيء في الثقافات الفيتنامية، ولكنه مستوحى بشكل كبير من ملعب الولايات المتحدة الامريكية، ملعب ATT، واللي طبعا هيتغير اسمه في بطولة كأس العالم القادمة بعد أيام قليلة إلى ملعب دالاس. السقفين هنا والشكل البيضاوي الخاص بالسقف تقريبا هما واحد، باختلاف حاجات بسيطة، وهو القوس المعدني العلوي لملعب ATT. يعني نقدر نقول ان التصميم هنا قريب جدا من ملعب الولايات المتحدة الامريكية، ولكن بيتفوق ملعب ATT انه بسعة اكبر وهي ال80 الف متفرج. العملية الانشائية للملعب هنا وصلت لمرحلة متقدمة جدا وسريعة ما حسناش بيها في الفترة القليلة الماضية. تعالوا نبتدي من الخارج للداخل، واللي بنشوف هنا الأعمدة طويلة الارتفاع واللي بتحيط الملعب بالكامل، واللي هيكونوا بواقع 64 عمود، واللي دورهم طبعا هيشيلوا السقف في المرحلة القادمة. ولكن بنلاحظ هنا انه في برجين في الجهتين الشمال والجنوب بشكل اعرض واطول واضخم، ودولت اللي هيتم تحميل عليهم الاقواس المعدنية الضخمة اللي هينزلق عليهم السقف المتحرك في مرحلة الفتح والغلق. للتذكرة فقط، الشركة اللي بتقوم بتنفيذ الملعب هي شركة فين هومس، تابعة لمجموعة فين جروب، وهي شركة فيتنامية وطنية. والمالك للملعب هنا هي وزارة الأمن العام الفيتنامية، بخلاف طبعا الملعب الأكبر اللي بيتسع ل 135 ألف متفرج، واللي هيكون مملوك لمجموعة مستثمرين بشكل كامل. اتكلمنا قبل كده عن العملية الإنشائية للملعب من الداخل، واللي بتكون بطريقة الكاستن سيتيو أو الصب داخل الموقع، بخلاف الملاعب الحديثة اللي بيتم عمل فيها المدرجات في الخارج بطريقة البري كاست والصب والنقل والرص على الركرات أو حامل المدرجات الخرساني. ولكن طبعا الطريقة اللي أمامنا هي أرخص في التكلفة عن الطريقة الحديثة. وبنشوف هنا تقدم كبير في المنطقة الغربية، وأمام حضراتكم بيتم التشكيل لمنطقة دخول وخروج اللاعبين على أرضية الملعب، والمدرج الأرضي ابتدى يكتمل بشكل كبير. وكمان بيتم البدء في عمل المدرج الثاني العلوي، سواء بعمل الشدة الخشبية أو برص حديد التسليح تمهيدا للصب في الفترة القادمة، واللي فيه أيضا بيتم التمهيد لعمل المدرج الثالث العلوي، واللي هيكون أصغر نسبيا في الحجم عن المدرج الأرضي والتاني العلوي، وفي واحد من زوايا الملعب الأربعة، واللي بيتم وضع فيها الشدة المعدنية المؤقتة، واللي عن طريقها هيتم عمل السقف أو الأقواس المعدنية اللي هينزلق عليها السقف المتحرك. الملعب ده يستحق المتابعة في الفترة القادمة، لأنه هيكون فيه تقنيات في البناء متقدمة جدا، واللي هنستمتع بتحليلها لحظة بلحظة. ومع القطاع الشرقي واللي فيه انتهى صب المدرج الأرضي بالكامل حسب الفواصل الإنشائية، وكمان بيتم صب المدرج الثاني العلوي بعد انتهاء رص حديد التسليح وعمل الفرم الخشبية
العلوية للمدرجات بشكل جيد، واللي بيتم صبه حاليا أمام حضراتكم. وطبعا طالما طريقة الصب هنا هي الكاست ان سيتيو أو الصب داخل الموقع، فبتحتاج بالتأكيد المعالجة التامة بعد عملية الصب ولمدة 7 أيام متتالية بفرد الخيش المبلل لحفظ الرطوبة داخل الخرسانة. وأما عن الجهتين المتأخرين نسبيا في عملية الإنشاء، الشمال والجنوب، بداية مع الجهة الشمالية واللي تم عمل فيها المدرج الأرضي بشكل صغير الحجم في العرض، طبعا ينفع يتم عمله على قطاعات منفصلة زي الفواصل الإنشائية واللي اتكلمنا عنها مرارا وتكرارا في كل الملاعب اللي بنعرضها على القناة. وكمان المدرج الثاني العلوي واللي تم عمل فيه قطاع كبير من الخرسانة والبدء الفعلي في عمل المدرج الثالث العلوي. وبنلاحظ كمان انه بيتم عمل الفتحات الخاصة بدخول وخروج الجمهور على المدرج الثاني العلوي، وكمان تشكيل الفتحات الجانبية الخاصة بدخول سيارات الإسعاف والخدمات الخاصة بأرضية الملعب في 4 زوايا، واللي هنا متأخرة بعض الشيء في عملية الإنشاء بسبب وضع الشدات المعدنية الخاصة بحمل السقف في الفترة القادمة. وأما عن المنطقة الجنوبية واللي متأخرة أكتر وأكتر عن المنطقة الشمالية، واللي تم عمل فيها نفس المدرج الأرضي ولكن المدرج الثاني العلوي، واللي مازال لسه تحت عملية الإنشاء بالشدة الخشبية ويرص حديد التسليح، ولكن بشكل عام الملعب هنا ابتدى يظهر ملامحه عن الفترات القادمة أكتر وأكتر. ومن الملعب الرئيسي BVF بيسعة 60 ألف متفرج إلى القاعة المغطاة اللي بتتسع لأكتر من 20 ألف متفرج. بالمناسبة الملعب هنا هو من ضمن مدينة رياضية بيتم بنائها على 92 هكتار، واللي يحتوي على مواقف للسيارات ومناطق ترفيهية، وكمان هيكون فيه ملاعب أكتر وأكتر للرياضات المختلفة زي حمامات السباحة والرياضات المكشوفة. القاعة المغطاة هنا بيتم إنشائها بنفس طريقة الملعب الرئيسي، طريقة الكاستن سيتيو أو الصب داخل الموقع، واللي تم عمل فيها المدرج الأرضي بالشدة الخشبية وحديد التسليح، ولكن تم صب أجزاء بسيطة جدا من المدرج الأرضي، وكمان عمل الأعمدة العلوية اللي هتحمل المدرج الثاني العلوي، واللي تم عمل فيه أيضا الشدة الخشبية المائلة لتشكيل المدرج الثاني العلوي. ولكن للأسف الشديد ما عندناش الشكل النهائي للقاعة المغطاة هنا، ولكن إن شاء الله في الفترات القادمة ممكن يتم الإعلان عنها بشكل كامل. ولهنا أصدقائي تكون خلصت تفاصيلنا مع ملعب BVF تحفة فيتنام الجديدة. ما تنساش لو بيعجبك محتوانا دعمك وتشجيعك لنا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. شكرا لمتابعتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.